خوتي المغاربه، اهلا وسهلا ومرحبا بكم. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. الحلقه ديال هذا اليوم العمامره، الصبر كيدبر والمقص كيقطع. الجزائر كانت صبورة مع المغرب، والدليل أنها أنفقت 500 مليار دولار على مرتزقة البوليزاريو. العمامرة مشى لعند الأمم المتحدة لعند الدورة 76 للجمعية العامة للأمم المتحدة. مشى باش يشارك تما وبغى يتلاقى مع أكبر الناس وأكبر الوزراء ديال العالم تما، والدوسي الوحيد اللي عنده هو الدوسي ديال البوليزاريو. المهم دبلوماسية وحدة عند الجزائر وهو البوليزاريو، ما كاين شي حاجة أخرى. ما غاديش يتكلم على حق الشعب الجزائري ولا على الاقتصاد الجزائري ولا على التعاون بين البلدان، ولا يدير شي صفقات ديال التجاره، ولا غادي يجيب التنميه لبلادو، مثلا يتكلم مع شي دوله اللي كتصنع السيارات يحلوا تما شي اوزين. لا، الهدف الوحيد ديال هاد الناس هاد الوفد الجزائري في اي مجتمع دولي وهو البوليزاريو. المهم بغى يتلاقى مع أنتوني بلينكين اللي هو وزير خارجيه ديال الدوله الامريكيه. هاد السيد هذا رفض تماما، ما بغاش يشوف الكماره ديالو. قال لهم انا العمامره ما نشوفوش. وشنو باش صفقوا مزيان ديك الساعتين واحد الصفعه، ديك الساعتين صرفقوا واحد التصرفيقه عالميه لعند كبرانات فرنسا. صفت له النائبه الرابعه ديالو. هاد السيده هذه هي النائبه الرابعه ديال أنتوني بلينكين، ما صفتش النائب الاول ولا الثاني ولا الثالث، النائبه الرابعه. كتسمى واخا طالبان اللي دابا عاد غادي يديروا دوله طالبان وما غاديش يصيفط لها لا جاو عند الامم المتحده، ما غاديش يصيفط لها هذه، غادي يصيفط لها بعد النائبه الاولى ولا هو النيت اللي غادي يستقبلهم. فهمتوني؟ هذا كيبين بان راكم ما كتسوى والو، ما كتوزنوا حتى شي حاجه، حتى شي حاجه ما كتوزنوا في الميدان الدولي. كتسمى الجزائر دولة الصومال عندها القيمة أحسن من الجزائر في الدبلوماسية ديالها. هاد السيد العمامرة دار واحد الاستجواب مع قناة CNN العالمية، ومشاو سولوه. CNN سولاتو علاش قطعتوا العلاقات مع المملكة المغربية. قال لهم بأن قطعنا العلاقات كاين بعض أعمال العدائية، الجزائر كانت صبورة بشكل غير عادي وبزاف ديال الحوايج. المهم، والدليل علاش الجزائر كانت صبورة بشكل غير عادي. شنو هو اللي عادي عندكم؟ هنا كيبينوا حاجة من كيقول بأن الجزائر كانت صبورة بشكل غير عادي. خصنا نقراو هاد الجملة هادي ونفهموا شنو موراها. كتسمى الكبرانات صافي الصبر كيدبر، ما بقاوش دابا خصهم شي حل عند هاد، خصهم يديروا داك الاستفتاء ويربحوا الصحراء وكذا. ودابا كيدل هاد الكلام هذا كيدل على واحد الحاجة، بأن الصحراء الملف ديال الصحراء خسروه نهائيا. لهذا الدليل وهو عمر هلال خرج بأن قال لهم ملف الصحراء تطوى نهائيا، صافي لا نزاع فيه، لا ما كاين حتى شي حاجه. دابا المبعوث الاممي اللي غادي يجي حط الجزائر في الطاوله، رحنا تكلمنا عليها. بغيتوا الحكم الذاتي بسم الله، ما بغيتوش الحكم الذاتي الصحراء مغربيه، يلاه سير تعاود راسك. هذا الشيء اللي كاين، ما كاينش شي حاجه اخرى. وهذا الشيء راه كيدل على هذا الشيء. وعلاش ما بقاوش صابرين؟ حيت من كيقول بشكل غير عادي، شنو هو اللي عادي عندهم؟ الشكل العادي وانهم خسروا 500 مليار دولار على هاد الصحراء، على البوليزاريو، باش يدعموا البوليزاريو. 50 عام وهما كيصرفوا، البحبوحات قاضات، الفلوس مشاو، هلكوا البلاد، هلكوا الامل ديال الشعب الجزائري اللي ما بقاش عنده شي امل في المستقبل ديالو. ما بناو شي بنيه تحتيه، ما داروا حتى شي حاجه، ارشاو الناس، صنعوا واحد الجمهوريه وهميه، سلحوها، بقاو واحلين فيها. دابا الفلوس تقاضاو، الامال تقاضى، الصبر كيدبر، وحنا المقص كيقطع. المهم درنا لهم كيف كنديروا للدراري الصغار. المهم هادشي مقاده مساكده. اللي الحاجه عاوتاني حاجه اخرى في هاد الاستجواب هذا اللي كيدل على هاد الصبر هذا، اللي ما بقاش ردوا الدوله ديالهم الجزائر ولات دوله الطوابير.
دابا الناس في الجزائر كدير الطوابير على شفنا ها الحليب، ها السميد، ها الخبز، دابا كاين العداس، الحماص، الدجاج، كل حاجه دابا عندها الطوابير. الا بغيتي تتقدى في الجزائر كيخصك الطوابير. دابا واه الجزائر، القيمه ديال الجزائر اللي قلت لكم ما كتسوى حتى شي حاجه. دابا الصومال عندها القيمه في الدبلوماسيه احسن منا. في الميزان الدولي الصوماليه كتوزن في الدبلوماسيه اكثر من دوله الطوابير، حيت دابا هذيك دوله الطوابير. القوة الإقليمية في الطوابير وإنها دولة الجزائر، دولة الكبرانات، صافي لا نقاش فيها. وراه كل شي باين، ها التصاور ها الفيديوهات كل شي كاين. المهم انهيار اقتصادي كبير، الطوابير على كل حاجة، ما كيصنعوا حتى شي حاجة، الفلوس تقادوا باش يدخلوا ما يقصيو. ايوا دابا القوة الإقليمية بانت، القوة الإقليمية في الطوابير انتم هما الجائزة الأولى، انتم هما الأقوياء في هذا الميدان ديال الطوابير. مين بغى يكمل الاستجواب مع هاد سي ان ان، ما تكلمش نهائيا على الدولة الإسرائيلية اللي كانوا دايرين عليها بالبالة في ديسمبر. ها هما التاريخ هنايا راه كاين. في ديسمبر خرجوا الاعلام الجزائري شنو كيقول، وجراد نيت الوزير الاول ديال هذه الحكومه اللي فيها رمضان العمامره خرج كيقول التطبيع بين المغرب واسرائيل يستهدف استقرار البلاد. وكذلك قناه البرقوق، التطبيع المغربي الصهيوني مبني على انشاء خط عسكري مغربي اسرائيلي ضد الجزائر. علاش ما تكلمتيش على عمامره في نيويورك؟ في نيويورك علاش ما تكلمتيش من كانوا يديروا لك الاستجواب هنايا؟ علاش ما تكلمتيش على اسرائيل؟ راك عارف بان اسرائيل الا تكلمتي عليها غادي يدخلوك الحبس تما ديريكت. ما تهضرش عليها ديك الساعه، غادي يقول لك راك انت انتي سيميت، غادي يدخلوك الحبس يديروك بحال ستروسكان تما يغبروك. وراه الباسبور الدبلوماسي ديال جمهوريه الطوابير راه ما نافعش، حيت ما عندكم حتى شي وزن ثقيل في العالم باش يخرجوك. راه والو، مشيتي فيها ديك الساعه ما تكلمش كاع عليها. ما قالش شي كلمه على بان المغرب فتح العلاقات مع اسرائيل كان من الاسباب اللي قطعوا فيه العلاقات مع المملكه المغربيه. ونيت واحد بغيت نرجع لهاد التصويره هذه باش نبين لكم العمامره لو كان جاب شي سيناريست اللي كيدير الافلام باش يجبر له واحد السيناريو اللي غادي يجي مع الدوله ديالو وبان هو الممثل ديال واحد الدوله، صوروه مع لي باغيير في العماره ديال الامم المتحده. كل دوله عندها مقامه ديالها، عندها بيرويات تما، يقدر يدير استجواب في بيرو بالرايه ديال الجزائر على فوتاي على كذا. لا، مشى دار على لي باغيير، كيبين هاد لي باغيير هادو ديالاش، هاد لي باغيير ديال الطوابير. هنا كنديروا الطوابير باش ندخلوا لشي بلاصه. هنا العمامره مصور مع لي باغيير كيمثل جمهوريه الطوابير. ما نقدروش نجبروا احسن تصويره من التصويره هذه. العمامره كيمثل جمهوريه الطوابير مع الكريه لي باغيير موراه. زعما هاد التصويره مقاده من داكشي. نزيدوا اخوتي الجواب الاخير، الاسئله الاخيره من جاوب هذاك السي ان ان، قال لهم بان الجزائر طلبت توضيحات من السلطه المغربيه بشان تصريحات ممثليها لدى الامم المتحده بشان استقلال منطقه القبائل، ولكن لم يتم تقديم اي تفسير من الجانب المغربي. علاش غادي نجاوبوك اللي انت هادي 50 عام والمغرب صابر على الهبال ديال الجنرالات وكتدعموا بوليزاريو باش تقسموا المغرب على جوج، وخسرتوا مال الدوله كامله وهلكتوا اجيال من الشعب الجزائري اللي ما بقى له لا امل لا حتى شي حاجه في البلاد في المستقبل ديالو. رديتوها جمهوريه الطوابير، بلاد الغاز والبترول، يضحكوا عليكم كاع دول الخليج. دول الخليج كتجبر غير البورش، ها اللي كيسميتو الجاكوار، ها الغولز رويس، كيشريو في لي زيكيب ديال الكره، ها البي اس جي، ها مانشستر سيتي. كل دوله وشنو كتشري بخير. وانتوما رديتوا بلاد الطوابير، جمهوريه القوه الاقليميه في الطوابير جمهوريه الجزائر. و50 عام وانتوما كتدعموا البوليزاريو فوق الارض ديالكم، كتسلحوه، خسرتوا مال البلاد، خسرتوا الامل ديال البلاد، المستقبل ديال الشعب والجيول كامله ديال الجزائر من السبعينات لهنايا.
هذا هو الدليل، هذا هو التوضيحات. شنو بغيتي اكثر من واحد التوضيحات ديال 50 عام؟ شوف لي زارشيف ديالكم فين مشاو فلوسكم، فلوس الدوله 500 مليار فين مشات ولا اكثر. شوفوا كذلك الدوسي اللي راكم خارجين به كوزاره الخارجيه ماشيين فيه في اي سفير، اي واحد كيخرج فين ما تلاقى مع شي دوله البوليزاريو صحراء غربيه، بوليزاريو صحراء غربيه، ما كاينش شي حاجه اخرى. ما عمركم هضرتوا على التنميه في بلادكم، ما جبتوش شي استثمارات، ما هضرتوا مع شي دوله تحل لكم شي اوزين تما، ما درتوش شي تبادل، ما والو. بوليزاريو هادشي اللي كاين، بوليزاريو ما كاينش شي حاجه اخرى. وهذا هو الدليل. شطبوا قدام باب داركم، وديك ساعتين المغرب يعطيكم تفسيرات علاش دعم القبائل. وان شاء الله كيف بغيتوا تقسموا المغرب على جوج، ودابا حنا نتمناو بان القبائل تكون دوله حره مستقله، وانتم اللي غادي تقسموا. وهنايا غتبقى في هذه المنطقه هذه غتبقى هنا جمهوريه الطوابير الشعبيه الديمقراطيه. هذه هي بلاصتكم، واخا السي العمامره هنا تكون انت وزير الخارجيه ديال جمهوريه الطوابير الديمقراطيه الشعبيه الحريميه. المهم شكرا لكم اخوتي على المتابعه ديالكم، والى اللقاء في حلقه قادمه ان شاء الله.